نفسك وعيوبك تصلحها قبل دخول رمضان، عشان ما تجيليش في نص رمضان تقول لي انا عندي عيب. ودي مشكله بتحصل كثيرا. لو احنا قلنا ان نفسك دي سفينه، والسفينه دي انت هتبحر بها الى الله سبحانه وتعالى، بمعنى ان احنا يعني دي سفينه، نفسك دي يعني سفينه، فنفسك اللي هي السفينه دي انت بتبحر بها الى الله سبحانه وتعالى. فلو السفينه دي فيها عيب، فيها ثقب، فيها مشكله، الحموله زايده عليها، مش هتصل وهتبقى مشكله كبيره بتقابلنا. فعشان كده بقول لك قبل ما تركب وتبدا رمضان في هذه السفينه اصلح السفينه، اوعى تسيب عيب. عشان كده كان درس النهارده بعنوان اصلح السفينه. اصلح السفينه اللي هي نفسك، اللي هي تسلك بها الطريق الى الله سبحانه وتعالى. اوعى تسيب عيب، اوعى تسيب ثقب، اوعى تسيب خطأ، اوعى تنسى حاجه من اللي تحتاجه في البحر. ما تجيليش في ان انا مش عاوز يبقى في عيب، ما تجيليش في نص البحر وتقول لي معلش والله نسيت الميه، نسيت الاكل، نسيت الشرب، معلش والله ده انا عندي في ثقب في السفينه، معلش والله ده الحموله زايده، نحاول ننزل واحد. لا، قبل ما تبحر وتبدا قبل رمضان عالج العيوب، ما تسيبش عيب. وخليني اقول لك شويه عيوب من عيوبك. يعني ايه اقول لك شويه عيوب من عيوبك؟ كل واحد عارف عيوب، وعارف انه بينه وبين ربنا سبحانه وتعالى يعني قطاع طريق، وبينه وبين ربنا مشاكل. العيوب من عيوبك ومن عيوبنا كلنا انك بتفطر بسرعه، يومين شويه بتزهق، تقرر انك هتختم ختمات وتقرر قرارات وتفطر يعني. من عيوبك انك بتنشغل بالناس، الناس قالت ايه، الناس مفكره معايا ولا مش مفكره عليا. من عيوبك انك متردد، عيوبنا كلنا. من عيوبك انك تتاثر بالناس. من عيوبك انك مش بتكمل عمل، ساعات تبدا وما تكملش. من عيوبك ان هموم الدنيا بتعطلك، تحط هدف اخروي جميل وتخطط لتحقيقه، لكن الدنيا واخداك وتفكيرك يعني منصب عن المصلحه الدنيويه. وعيوبنا كلنا كده. من عيوبك انك بتنسى النيه، كتير منك بتنسى النيه. من عيوبك انك عندك شويه معاصي وسيئات وافات انت عاملها، فعلى طول بتطاردك، بتفكر ربنا هيغفر لي وانا عملت، ربنا يغفر لي وانا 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 وانا. ف عيوب. من عيوبك انك تتاثر سريعا. من عيوبك انك تحب المعامله والاختلاط بالناس، وما تحبش الخلوه بالله سبحانه وتعالى والخلوه بالطاعه، وده بيعطلك. من عيوبك انك بترجع بسرعه. من عيوبك انك تغلبك ساعات الشهوه. إيه انت مكبرتها لي؟ انا مش مكبرها لك، انا بقول لك وخليني صريح انا وانت مع بعض، ان قبل رمضان انا في سفينه اللي هي نفسي هتاخدني للابحار الى الله سبحانه وتعالى، عاوز اصلح المشاكل عشان ابحر. من عيوبك، وانا كنت عاوز اخلي الدرس عن كده، انك مالكش هدف قبل دخول رمضان. يعني ايه مالكش هدف قبل دخول رمضان؟ عاوز ايه من رمضان؟ مش فاهمك. لا، عاوزك تفهمني. يعني انت داخل رمضان لازم يكون لك هدف. في واحد هدفه يعتق من النار، في واحد هدفه يستمر على طاعة الله سبحانه وتعالى، في واحد هدف. ايه هدفك من رمضان؟ ايه هدفك؟ وانا عاوزك قبل ما يبدأ رمضان تحدد هدفك. يكون هدفك من او قبل بلوغ رمضان انك يكون لك هدف. ايه الهدف؟ انك تعتق من النار.